خطر عليك. بس تضيف لي سبيدة برشا. وين السلاح يا بوس؟ ضاع السلاح يا بوس، يظهر لي طيحناه. ناني؟ سبوتس جيمنج. الحلقة هذه باش تبدل لكم حياتكم. أبارتين من اليوم ما عادش تغزروا طفولتكم بفرق ثلاثة. أبارتين من اليوم لغز من ألغاز حياتكم باش يتحل، والإنر تشايلد في وسطكم باش ينبهر. أما قبل ما نمشيو الحقائق، خلينا نحكيو شوية على الزبط. الزابر من أكثر ليزاكسسوار المعروفين، خرج عام 1985 مع النينتندو انترتينمنت سيستم في أمريكا، أما في اليابان خرج على الفاميكوم من عام 84. أكيد هذا من أكثر ليزاكسسوار اللي ماركيو طفولتنا احنا التوانسة. نينتندو كي خرجت الناس ولا نينتندو انترتينمنت سيستم خرجت معها برشا اكسسوارات باش تنجم تكوميرسياليزيها كاينها انترتينمنت سيستم مش فيديو جيم سيستم، باش العباد ما تقيمش البرودوي نتاعها كوم كونسول دو جو بعد الكراش نتاع الاندستري دي كونسول دو جو فيديو اللي صار عام 1983. بيسكو في الكراش تاع الاندستري فيديو لوديك عام 83 العباد ما عادش تحب تشري دي كونسول دو جو، خاطر اللي صار هو ولا لا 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 الكراش تاع الفيديو نتاع عام 83 باش نحكي عليه في ايبيزود اخر، هكاك باش ما نتيحش في الفخ تاع الايبيزود بعد يطلع طوله نص ساعه ولا قداش وتبداو الناس الكل عملنا 28 مينوت كومين. انا حد بقى لك هي طويله انتوا 28 مينوت كده نص ساعه المره الجايه اخر الايبيزود معنا هذاك هو برشا. ستيل، هو طويله هذاك هو ستيل. أنا مش بتاعت الكلام ده. أنا الو فقنا بيك انت اللي هزيتو السلاح، عندك في ديك 69 دقيقة باش تعطيهولنا. كاين شي شكون كلمك؟ انا ما نعرف واحد ماست ومخي بصوت ويجي شيء. كيفاش كلمت روحك؟ الزابر خرج اوريجينالمون لونه غري وغري فاتح كيما تشوفي في التصويره، اما عام 1989 نينتندو عاودت خرجته بدلت له لونه اورانجي. سي با دو سكينينغ مش حكايه استيتيك، اما خاطر تخمامهم هما قالوا اللي الموديل الغري مش باهي للصغار خاطرو ياسر يشبه السلاح بالرسمي. واو طب جد بيحكيوا معناتها هذا يظهروا كانوا سلاح بالرسمي معناها مشاو يبدلوا في اللون بالله يا رجل بعدوا علي شنو هذا؟ سيريس من بعد هذا بتاعنا بس بون انفون فرامو عندهم الحق اوكي. سلم قص الزاب قص برا اكيد خرجوا برشا جوات يتلعبوا بالزابر تابعين اللايت جان سيريز كيما هوجنز علي والا اونكور جامشو، اما احنا اليوم بيان سور باش نلعبوا داك هانت على خاطر هذا الجو اللي لعبناه الكل في طفولتنا ونعرفوه يتلعب بالفرد. اونيفا اللي انا تاني كل لعبة يتلعبوا بالزابر هذوما ممكن على تلفز لقطهم تيوب كاتوديك اللي بالكرش. لو عندي سؤال قولوا تلزم بالكرش ولا بالدم؟ داك هانت ظهر لي اكثر جو معروفه تلعب بالزبر، نتصور حتى تونسي ما فاتته في طفولته. ودايوغ البوبولاريتي نتاعو خلت الكلب والبطه يكونوا ان بيرسوناج جوابل في سوبر سماش بروس فور ويو و سوبر سماش بروس فور 3 دي اس. سينون الكونسيبت تاع الجو سامبل ياسر سيفون الديفيكولتي، كانك حاطط جيم A تطلع لك بطه واحده، كان جيم B يوليو زوز بطات، كل مره باش يطلعوا من الحشيش من اللوطه لازمك تحاول تقمرهم. كان جبت واحدة بركة الكلب يطلع لك ببطة في يده، كان جبت الزوز الكلب يطلع لك بالزوز، وكان ما جبت حتى شيء الكلب يطلع لك بالعادة متاعه اللي نرفزتنا الكل كنا صغار ويضحك عليك. الكلب هذا ينرفز الناس الكل، ما فما حد ما تيريش عليه. اما انا بالطبيعة ديما نحط جيم بي خاطرني قمارجي كبير وديما نجيبهم الزوز. بيان سور نجيبهم الزوز كيما قلت لكم خاطرني ملي انا صغير في الحومه يعيطوا لي عبد الستار كمار ومرات يحب وكي كبرت وليت ديفلوبر ولا يعيطوا لي ديفلوبر لو فيزور. هذيك هي القمارة يا بابا. اللعبة مزيانة برشا، الفكرة سامباتيك على الاخر، عطاوك لوزاج نتاع سلاح او ميم طون حطوك في ان كونتكست موش فيولون على الاخر، فاميلي فريندلي، توت اي سامباتيك و بيان بلاسي. حتى من السيناريو نتاع اللعبة، الحكاية يعني نتاع اللعبة هي
هي السيناريو بتاع كانت انت مشيت تصطاد في البط خاطر المرأة قتلك الليلة العشاء كان اخفخسي. كان ما فماش بط الليله اللي تفاهمنا فيه باش نعملوه مع بعضنا في الليل باش تعمل وحدك. يصير هذا السيناريو الاوفيسيال نتاع نينتندو ما جبتش من عندي انا الاوفيسيال. You had no right to tell me you ever had feelings for me. I'm still in love with you, Ross. أنا كهرباء مش هتعمل ليه عاد شيري؟ ليه عاد فما مع بعضنا الليله؟ ليه ما فماش بط ما فماش مع بعضنا نلعب وحدك. ليه عاد شيري يا مان شيري يا مان تي ما نجم نشد حتى بطل الكلب قاعد يضحك عليا. تي كل ليله وحدي تي ديما وحدي يوه. Welcome to Mario Kart. ليه والله حتى وحدي محل برجلي ماريو كارت ديما ناس. Okie dokie. Let's go. سيجا نايت فيزر هو الإكيفالون تاع نينتندو زابر عند سيجا. خرج مع سيجا ماستر سيستم عام 1986. الحاجة الإيرونيك اللي فيه اللي هو خرج في أمريكا، أون أوروب، في البرازيل، في الكوري دو سود، وما خرج في اليابان اللي هي الهوملاند بتاع سيجا. سليم عايشة زين تطلع تجيب لنا جو ماستر سيستم يخدم باللايت فيزر تيسيولنا. هيا هو جو تلعب باللايت فيزر. رسمك يا سليم تفرج اش فما في الاخبار. عصابة ناطقة باليابانية تقتحم شوارع تونس بحثا عن سلاح خطير من عيار نينتندو زابر رمادي. يدعي هؤلاء أنهم ضيعوه كالكبار، ويقول رئيس العصابة أنهم صادمون على من قام بهز هذا السلاح من القاع. وعلى لقد عرفوا من هو السيد عبر شبكة الفيسبوك، حيث عثروا على صور من عيار سيفيات سخيفة تشير أن هذا المخلوق قد عثر على السلاح وتركه بحوزته رغم تمليله. شكرا على حسن المتابعة. اوبيراسيون وولف جو داكسيون عملته تايتو خرج على الاركاد عام 87 وهذه الادابتاسيون تاعو على سيجا ماستر سيستم. تو انكارن ان سولدا امريكان. فما دي بتيت سينماتيك باش يفسروا لك الحكايه، كل ميسيون ولا ستاج في ديكور جديد حسب الحكايه وين وصلت. الديكور يقدم لازمك توصل للاخر من غير ما يقتلوك لي زينمي اللي يدخلوا على الاكران. حتى لي زيليكوبتير وتنوكا لازمك تكسرهم بالفرد. صحيبي حاسيلو بيرسوناج بداس ليفل 999999 يسليم باهي في كل ماستر سيستم اقوى من الناس تكنيكمون. عنا الحق في دي غرافيزم ودي انيماسيون بلو رياليست بارابور لي جونيس اللي بالفرد. من غير ما نمشيو للبعيد، l'adaptation ناس تاع اوبيراسيون وولف ديجا لي انيماسيون سون بوكو موان فلويد ولي كولور بلو فات. وحتى في وايلد جان مان وين الانيماسيون تاع لي زينمي باهيه حاطين انمي برك على الاكران على فوا باش ينقصوا من الكالكول على الكونسول. هوني باغ كونتر نشوفوا دي سولدا بيان انيمي ورياليست حتى دخلتهم في الاكران. سلام سليم لحظه طب قبل تحكي انت ماستر سيستم بلو بيسون تكنيكمون ورياليست وانيماسيون. تو هذه انيماسيون رياليست امان هذا داخل بالمقلوب داخل حرب بالمقلوب هكا سبرايت تصويره باش يقلبوها بالصحيح داخل بالمقلوب. يا ودي تي هذيك عادي هذيك ديما تصير عادي تصير في الحروب عادي ديما.
عام 92 توخر وتقدم نينتندو وتخلص لنا سلاح جديد سوبر سكوب 6. وحسب رايكم انها اول ولايه هبطت فيها. كيما تشوفوا فيها ان ديزاين يونيك من نوع فهمني، والعزيز لازمها 6 بيلات باش تخدم. يكون يتحل لكم مساكر قد الهم في الدار اللي يخلي دارك تشبه هكا. بريف انا كريت اول مره صخاب باش نلعب جوات تخي ريلاكسون كيما بعد ما شفت الكرتوش الفغني معاها نقام دي جو اخرين جبله. Ça va les amis? Enchanté. تقول عليه واحد يجيك يجيب لك هذايا ويقول لك صور لي به الموناليزا. برمي اللعاب اللي لقيناهم في الكاسيت هذايا اجا نختاروا زوز بارازار. فما مير بترول سوري فور ماي اكسنت. اللعبه كيما داك هانت بالضبط، جوز بدلوا البطاط بمخلوقات فضائيه. وبيان سور كيما اي امريكاني محترم نحبوا نتيريو على مخلوقات ما نعرفوش عليها منين جات، بالك يموتوا ويتكرروا نفط. وكيما قلنا سي لو ميم كونسيبت دو دوك هانت جوست تكنيكون بلوس افونسي خاطر على سوبر نينتندو. واللعبه اللي شفتها قبيله اللي هي بلاستريس بي اللي هي كيف تتريس نتاع الديوانه، تكرتش على لي كيس باش تقلبهم وتريني الالوان. وما نكذبوش عليكم برشا حلبتوا الاكسسوار هذايا تبيع كيما تيست دو غروسيس في كارتيه جي. حتى كيف لوجنا في الجوجل قداش من اكزومبلير تباع ما لقينا حتى معلومه. يظل فما واحد في دار سبوت وواحد في غرونييه نتاع راجل كبير في لوس انجلوس. استنى باش انت قبيله تحكي على الزبل. تعرف العباد فاش تستنى تو يتفرجوا؟ العباد فاش تستنى يستناو باش يفهموا كيفاش الزابر يخدم يحبوا باهي استنى واش بيك تحكي يقول عليك بريزونتاتور تاع تلفزه فاشله. سليم انت جبتوا الانفيتي هذا ليش مدخلني دارك؟ يدي انا دار سليم انت جبتوا طبيعي مقبل باللي داري بيزيدوا يتبولد عليا يا سليم تخبط فيه. ابسط الربريك تو بعد تنتفاهموا فيها هاي الربريك تو تنتفاهموا بعض تنتفاهموا. شتو التفسير التفسير الدقيق للدكتور سبوتنيك. اهلا كيمان ما تحبوا تعرفوا هذا كيفاش يخدم. شو عندك؟ اول حاجه لازم تعرف اللي راهي التلفزه هي اللي تكمل في الفرد مش الفرد هو اللي يكمل في التلفزه. كيفاش هذيا؟ الفرد يخدم بالديتكتور دو لوميير بلانش. كيفاش يعقل روحه ضرب في بطه ولا ضرب في الهواء كي تنزل على الفرد هكا بوندون ان كور انستون كيلكو فريم الكرون يولي كله اكحل وفيه مربع ابيض في بلاصه البطه. المربع الابيض يخرج لوميير بلانش. كان انت كي نزلت هكا مقابل المربع الابيض يديتكتي لوميير بلانش يعدي ترو معناها انت صحيح ضربت. كي ما لقاش لوميير بلانش قدامه باش يديتكتيها من هناك معناها انت ضربتي بلاصه بعيده معناها انت عبص. معناها انت ما شدت عليكم اللي انتوا ما تكملوا التلفزه وانت ما تلفزه تكمل. يا سليم جربوا يا سليم. وتوا كيف فهمنا اونفان هذايا الزابر كيفاش يخدم بعد ما عداها علينا سنين هذا البلاستيك هذايا واحنا صغار نشوف بالنا نكملوا في التلفزه وهي وفات التلفزه تكمل في الفرد. الحمد لله كل خمس هكا الباص متاكد انتم توا تشطحوا في دياركم كيما يعطيك الصحه يا حمود الدين والدي. اوكي فريمون برافو. اوكي دونك كنت توا نجموا نتعداو الحاجات ما اهم كيما الزابر هذايا كيفاش اول ما خرج كيفاش بداو
انت المونتاج يدوز باش تحط لي هكا في المونتاج خويا ان شاء الله سمعوني الموسيقى نتاعك هذه ما راح تحط لي الموسيقى هكا في المونتاج بيما على بالك شوف واحد اخر ما نزيدك فيديوهاتك هاي. ليه والله ليه يدوز الو والله فدلك معك يدوز والله فدلك والله نينتندو فدلك يدوز الو Headshot. NANI?! بك انا ما عنديش اكسبيريونس. ودي عامل اسيس تاع اكسبيريونس. ايه كم نفسك